الناس بتقول انتوا ما نحن شغالين وانتوا شايفيننا، ولو في عرض المعركة انتوا شايفيننا، ونحن ما شغالين زي ما بيقولوا في اي فيلم بتاع اكشن عشان ممكن نكون مطالبين في اي معركة نحن شنو، لكن بنوضح لكم وانتوا شايفين، ونحن ماشيين زي ما بيقولوا وزغات شغالين استنزاف فيكم. وصلنا مرحلة بنخش لهم جوا اوكارهم، والله لو نبح كلب. المواطنين الجوا اللي عارفين الكلام ده، لما نجي خاشين نشتغل وننفذ مهمتنا ونطلع عارفين الكلام ده، لو نبح كلبهم الواحد بتلقاه يرتقد من تحت ولفوق. الناس تطمن، الناس تطمن. قال سأل سائل ابن سينا، عشان اوريكم الحرب دي فيها خير كيف، فيها خير للسودان وفيها خير لشعب السودان وفيها خير للشعب المسلح السودانية، القوات المسلحة السودانية. قال سأل سائل ابن سينا، قال له ما الخير في الحرب؟ شوف الإجابات كانت كيف، واحفظ الكلام ده خلوه في ذهنك. فرد له وقال له الخير في الحرب اصطفى الله الشهداء منهم، اصطفى الله الشهداء منهم. الكلام ده لأمهات الشهداء، أمهاتي اسمعوا الكلام ده وأنا على هذا الدرب والنهج. الله أكبر. قال اصطفى الله الشهداء منهم. الله أكبر. الله أكبر. الأولى. الثانية قال له شنو؟ قال له فيسوق الله قوما إلى أرض لهم فيها خير. ما قالوا يمشوا طوعا. والحرب دي الناس اللي بيمشوا بيلقوا رزقهم وخيرهم اللي بيدي لهم الله ده، لو ما الحرب دي ما كان مشوا لها. في الثالثة قال له ثم يسحروا قونا وظهروا، اللي هم ناس قوى الحرية والتغيير. الناس اللي بتمشي تدق الابواب للناس تقول لهم نحن ناس قوى الحرية والتغيير جينا نجيب لكم اغاثه. اقسم بالله الشعب السوداني ده العز الجاري في دمه ده اكثر من الجاري في عروقه اكثر من الدم. الله أكبر. الله أكبر. العز اللي فينا احنا، العز اللي في الشعب السوداني اللي انتم ما عارفين له اصل، لانكم اصلا عملاء فنادق، عملاء دول. نحن اقسم بالله شعبنا في السماء، وقاعد اقول الكلام ده ولسه بقوله، شعبنا في السماء. الله أكبر. الله أكبر. الدعم السريع. الله أكبر. الدعم السريع ما بعرف عزة السودان، ما بعرف كرم السودان، ما بعرف ما بيمثل الشعب السوداني. الدعم السريع ما بيمثل الشعب السوداني، ما بيمثلنا، ما بيشبهنا، ما بيمثلنا أبدا، ما بيمثلنا. الدعم السريع ما بيشبهنا، ما بيشبهنا لا في طبيعنا، ولا في الدعم السريع. ما سمعوا محمود عبد العزيز لما قال إني هو يا رح بلدنا نمشي الجبال، لما قال لهم صوت الكيران جايبوا الهوا، ما سمعوا المحمدين، ما سمعوا محمد اللمين ولا سمعوا محمد وردي، لأن ما بيشبهونا في حاجة. والمعارك شغالة وانتم سامعين، هسه الذخيرة شغالة. بنجي نحن بالليل واخواننا بالنهار. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.